جمعية عاش نهاية أسبوع من أحسن ما يكون، انتصارات في جميع فروع النادي، hand، foot و volley. والبداية باش تكون مع فريق كرة القدم والفوز المهم لأبناء رود كرول نهار السبت ضد ملعب تونسي في الزويتن، يزيد يدعم الفارق مع المنافس المباشر. عودة مع مباراة جولة 19. مباراة الترجي والملعب التونسي ما شفناش فيها مستوى فني كبير، وأرضية الميدان كان عندها تأثير، لكن الأهم كانوا 3 نقاط اللي خليوا الترجي واصل مسيرته بثبات. terrain يتعب شوية، ما نجموش نحطوا كرة لوطة ونلعبوا plus رزين، وهذا مش عذر باش احنا زاد ما نلعبوش، mais ركزنا اليوم اهم حاجة اللي باش ما نقبلوش ونماركيو، خاطر les 3 points في ماتش اليوم مهمين برشا. الحمد لله نحن اليوم سعينا باش نجيبوا 3 points تاعنا. Objectif en plus ال terrain كان خايب، يظهر لي برشا حفر وما نجمش نلقاو راحتنا كيما نحبوا نحن. الحمد لله برغم هذا وجاو les occasions خرجنا ب 3 points تاعنا. ثم ارهاق، ثم تعب، تزامن المباريات معناها 4-1، ثم تعب، هذا علاش معناها هي راقد معناها خرج معناها متاثر شوية باوجاع. خليل شمام كيف كيف، عكايشي bon تغيير تكتيكي باش نعطيو روح نفس جديد للهجوم. كما كنا البونتو الثاني ظهر لي هذيك الاولاد ظهر لي معناها اللي وخرنا شوية وقبلنا شوية لعب، و automatiquement معناها ستاد خاطر ما عندنا ما تخسر presque طلعوا الكل وكاو على غالب. المهم انا عرفنا كيفاش نقتلوا الماتش وعرفنا كيفاش نحافظوا على ال score هذاك. ثاني مقابله ليه معناتها بعد الاصابة، المقابلة الاولى معناتها ما نستناش العباد باش تقول معناتها معز ما عندهاش مقابله باهيه، واحد معناتها ديما يحس ديما يصلح روحه، كيف معناتها المقابلة هذه معناتها اللي واحد يزيد يصلح بها القدام، mais نتصور معناتها واحد يخدم على روحه، message باهي ان شاء الله لبرشا عباد تنجم تقول معناتها باش يسكتوا شوية. اليوم ظهر لي ماتش صعيب contre une équipe accrocheuse quand même اللي تستحق des points، donc c'était حسب رايي obligatoire باش يكون فما équilibre défensif. Je crois اللي الحمد لله عملنا ماتش اللي il faut وال résultat تبعت الحمد لله.